ിച്ചു ചൊല്ലാൻ പ്രത്യേകം ശ്രദ്ധിക്കുക അള്ളാഹു താല സ്വീകരിക്കട്ടെ ഓടിലേക്ക് الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أمين بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي يطلع في شهر ربيع الأول قمر نبي الهدى وأوجد نوره قبل خلق العالم وسماه محمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وَاخْرَجَهُ فِي آخِرِ الزَّمَانِ كَمَا قَدَّرَ وَأَبْدَا وَالْبَسَهُ خِلْعَةَ الْجَمَالِ الَّتِي لَمْ يَلْبَسْهَا أَحَدًا فَبُلِغَ بِوَجْهِ النَّخْلِ قَمَرًا وَفَرْقَدَا أَلَا هُوَ الَّذِي تَوَصَّلَ بِهِ آدَمُ عَلَيْهِ السَّلَامُ وَافْتَخَرَ بِكَوْنِهِ وَالِدًا وَاسْتَغَاثَ بِهِ نُوحٌ عَلَيْهِ السَّلَامُ ونجا من الردى وكان في صلب إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار فعاد وصار لهبها مخمدا ورأت أمه آمينة رضي الله عنها حين حملت به ملائكة السماء مددا ودخل عليه الأنبياء وهم يقولون لها إذا وضعت شمس الفلاح والهدى فسميه محمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه قال الله عز وجل لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وروي النبي صلى الله عليه وسلم انه قال كنت نورا بين يدي الله عز وجل قبل ان يخلق ادم عليه السلام بألف عام يسبح الله ذلك النور وتسبح الملائكة بتسبيحه فلما خلق الله تعالى آدم عليه السلام ألقى ذلك النور في تينته وحبتني الله في سلب آدم عليه السلام إلى الأرض وجعلني في السفينة في سلب نوح عليه السلام وجعلني في سلب الخليل إبراهيم عليه السلام حين قذف به في النار ولم يزل ينقلني ربي من الأسلاب الكريمة الفاخرة إلى الأرحام الزكية الطاهرة حتى أخرجني الله من بين أبوي ولم يلتكيا على صفاح قط صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشافع الأبطاحي والحبيب العربي عند تطلع بيننا في الكواكب كالبدور بل ما أشرف منه يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع اللبطوحي والحافظ حبيب العربي أنت أم أم أبو ما رأينا فيه ما مثل حسنك قد يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الابطاحي والحبيب العربي عند منزينا غدا من شفاعتك الصفا ملانا مثلك يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشافع الأبطحي والحبيب العربي ارتكبت على الخطا غير حسر وعادات لك اشكو فيه يا سيدي خير النبي الصلاه على النبي والسلام على الرسول الشفيع الابطحي والحبيب العربي اننا نرجو الى كأسي حولك للعطاش يوم نشر كتابي يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشافيع الأبطاحي والحبيب العربي الشفاعة هب لنا في القيامة مشفقة وهلانا الله عايا سيدي خير النبي الصلاة على النبي السلام على الرسول الشفيع الأبطاحي والحبيب العربي الصلاه على النبي كل وقت دائما لاح نجم في السماء سيدي خير النبي الصلاه على النبي والسلام على الرسول الشافيع الأبطاحي والحبيب العربي